الله الرحمن الرحيم. عندنا هذه Clio classique فيها moteur ancien modèle 1.4 اسمه، باش نغيروه. باش نوريكم كيفاش باش نغيروه. توكلوا على الله. نبدو نحلو. اول ما نبدو بكوس بطارية. نحو كوس بطارية. بعد نحلو الفيتر. نحلو الشكمان. جيتو يلا. تاريخ يبقى تاريخ الدنيا صار كيف عليك فيه. خليل. الدورة ولا فيها رمل، كرسي رمل في الدورة عشان تحط كرامة، كانش الكرامة ما عادش تتعدى. هذا معبي. خذ تاكسي ويجي. لا لا بالرسمي. تاكسي ويجي. بعدها بعيد. قالوا نصور. انزل بالبار، انزل. هيك نقعد نشوف بلاصة اخرى. عندنا ال catalyseur نحلوه، تو باش نفركوه. شد ال catalyseur مو قد برشا. هذا ال catalyseur. هذه ندور ال boîte نحلوها. ترى 10 خلينا نحلوها قبل ما تتكسر. درب عادي توا ما عنديش، اما نشوف ابي نشوف نشوف. السوام يخدم 1500، 1500 مليون ونص بال garantie ونركبولك بالتركيب. لا لا، ما غير boîte، ما غير boîte، ما غير boîte، يبيعوهم ما غير boîte. مش كامل نفكوا ال boîte. أنا دورة ال boîte كلها، دورة البونات كلها. Thank you.